صاحبي خد يا صاحبي، خد يا صاحبي. يا صاحبي عشان ما تخربش على حد فيكم يا صاحبي. بصوا يا جماعه هنعمل مقلب في الشاب اللي جاي ده، تعالوا معايا. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. عايزك يا صاحبي بص كده، احنا عاملين مسابقه، اسالك سؤال لو جاوبته صح هتكسب جايزه كبيره جدا، موافق؟ موافق. شغل التيك توك بقى اللي انا بشوفه وتكسب وما تكسبش وفي الاخر يا عم مفيش الكلام ده. والله هتاخد جايزه يعني اللي انا بشوفه ده بجد وبياخدوا جايزه وبيمشوا. يا باشا هتاخد جايزه، انا معاك اهوت، ما تسيبنيش غير لما تاخد الجايزه، هتاخد جايزه ما خدتهاش في حياتك قبل كده. السؤال هو اشهر كوبري في اسكندريه كلها معروف في كل العالم اسمه ايه؟ اسكندريه ملقبه بايه؟ هو في غيره كوبري ستانلي؟ الف مبروك، انت كده كسبت معايا وعايز الجايزه انت بقى، صح كده؟ بعروسة البحر المتوسط. عروسة البحر المتوسط. الف مبروك يا جدعان، هو الوقت جاوب صح وكسب معانا الجايزه الكبيره اللي هيشوفها دلوقتي. عايز تكسب الجايزه؟ بص للكاميرا وقول كلمه السر. هات الجايزه يا سيوده. ايه؟ قول الجايزه يا سيوده. هات الجايزة يا سيودة. جايزه يا سيوده. سيوده جاي لك اهو. يا عم مبروك عليك الجايزة. ده الجايزه بتاعتك يا عم. انا خلاص مبروك عليك. ده الجايزه بتاعتك. انت بتمسكني كده. انا خلاص بقيت بتاعك خلاص. تنشف عليا. نروح البيت مع بعض. يا عم مين ده؟ ده العربي كركور، انت ما تعرفوش؟ انا مش عارف. ده خلاص، ده انت تبنيته، ده الجايزه بتاعتك. ازاي يعني شربي، فطوري، غدايا، عشايا، دماغي، ميتي، فسحي عليك يا عم. انا يا عم وسع. الف مبروك يا صاحبي، يلا احنا نمشي يا رجاله، يلا الف مبروك يا صاحبي. انا مش عارف اشكرك ازاي والله، الراجل ده هو اللي كسبك. يا عم انا مش عايز العب يا عم. لا خلاص انت كده كسبت، أنا ده مش عايز الجايزه ألعب. بتاعته، خلاص انت كسبت، انا اعمل لك ايه؟ طب وسع. شيله يا عربي وامشي، يلا يلا سلام عليكم. في ايه يا عم؟ ايه ده يا عم؟ دي الجايزه بتاعتك. ايه يا عم شغل الاتوبيسات ده؟ هي دي الجايزه. ايه يا عم ده انت عبيط هي ولا دي ايه؟ الجايزه، انت بترميها كده ليه؟ مين ده يا عم؟ دي الجايزه بتاعتك. ده مين يا عم؟ على فكره انا الجايزه بتاعتك. جايزة ايه يا عم؟ هو يا عم كده انت هتهزر معايا ولا؟ تعالى يا عم قوم كده، بص ده الجايزه بتاعتك خلاص. قوم يا عم سنده بس كده. كده يا عم. مين ده يا عم؟ ده الجايزه بتاعتك، خده بقى، مش انت عايزها؟ ما تبصليش لا كده. الجايزه بتاعتك. جايزة ايه بتاعتي يا عم؟ مسحلتك دي، انت جاي منين يا عم؟ الجايزة بتاعتك. هو يا عم ايدك يا هي دي عم. الجايزه بتاعتك يا عم هو ايدك، انت هتشرف عليا. مش انت كنت عايز تكسب؟ وغلاوة امي هديك بالدماغ يا عم. مين ده؟ ده العربي كركور. عربي ايه يا عم؟ تعمل كده ليه يا عم؟ انا الجايزه بتاعتك. جايزة ايه يا عم؟ ده عبيط ده ولا ايه يا عم؟ هو ايدك يا عم دي الجايزه بتاعتك، انت مش يا عم. عايزها؟ جايزة ايه؟ هو يا عم هو يا انت عم مش عايز؟ وانا خد صاحبي صاحبي، خد يا صاحبي، خد يا صاحبي. خلاص بقى يا صاحبي عشان ما تخربش على حد فيكم يا صاحبي. بس خلاص بقى احنا يا صاحبي. بنصور مقلب معاك يا عم مقلب ايه يا عم اللي انت بتعمله؟ هو ده يا عم؟ دي هديه يا عم. جايزة ايه ده؟ بنهزر معاك. هعمل بيه ايه ده يا عم؟ تصلي على النبي، حط نفسك مكاني يا عم. بنهزر معاك، موافق نسيع؟ يا عم ولا يهمك زي يا عم. عم اهلا صباح عليك.